السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد اللي رايح نحدثكم على ثغرة معينة في حالة عدم وجود مرسوم تجنس، وفي حال أنكم حبيتوا تحاولوا أنكم تحصلوا على الجنسية الفرنسية رغم عدم وجود مرسوم تجنس. طبعا هنالك ثغرتين في هذا الأمر، وللأسف الشديد لا يمكنني أن أشرح هذه الثغرتين، وأحبذ أن أحتفظ بهذه الثغرتين لمكاتبي ولي أنا شخصيا، وما نمدهمش لأشخاص آخرين أو مكاتب أخرى. ولذلك بالنسبة للناس اللي درنا لهم بحوث على الأراضي الفرنسية ولم نتوصل إلى إيجاد مرسوم خاص بهم، يقدروا يتواصلوا مع المكاتب اللي راهي تتعامل معايا ويوضحوا لهم ثغرة معينة، وإذا كان حبيتوا تتكلوا على ربي تحاولوا ولا ربما سنصل إلى نتيجة إيجابية. طبعا احنا هذه الثغرة نبنيوها على أساس لي زارغيمون اللي عندك انت كشخص. اولا مثلا اذا كان الاب تاعك كان من قدماء المحاربين، اذا كان عنده بليسير، اذا كان عاش على الاراضي الفرنسيه بعد استقلال الجزائر، اذا كان بليسي ابان الحرب يعني كان معطوب حرب، واذا كان الاب تاعك مات من اجل فرنسا، واذا كان الجد تاعك خدم كاداري او كمسؤول ابان التواجد الفرنسي. يعني كاين بليزيور زارغيمون اللي نقدروا نحطوهم في امر الواقع ونواجهوا السلطات الفرنسيه. النتيجه يعني البورسونتاج سافا اونتر جوسكا 20% 30%، يعني ماهيش نتائج 100%، ولكن عبارة عن محاولات، لأن حاولنا في بعض الملفات نجحنا، بعض الملفات ما نجحناش فيهم. ولكن حبذا وأن إن لم تمتلك مرسوم تحاول تجتهد ولا ربما توصل إلى نتيجة وتكون إيجابية. طبعا هذه المحاولة تقدروا ديروها إذا كان يعني، وخاصة أن نقترحها للزبائن تاعي اللي ما قدرناش نوصلوا لهم إلى نتائج إيجابية، ولا ربما سنصل هذه المرة إلى نتائج تكون إيجابية. ولكن لازم تعرفوا بكل صراحة كالعادة، يعني دائما مع الشفافية، ما نقدرش نكذب عليكم ونقول لكم أرواح نحاول لكم وأنا راح نجيب لكم بربي إن شاء الله وراني متأكد. لا، هذه عبارة عن محاولة لأن هنالك جدار ولا نريد أن نصطدم به، وإنما حبينا نهربوا باه نوصلوا إلى الجنسية الفرنسية من الجهة الأخرى وبطريقة وبحيلة أخرى غير الطريقة المباشرة. لأن في الطريقة المباشرة أنا راح نتعرض لقانون 21 جوي 1962 ويقول لك لازم تجيب لنا دوكري، لازم تجيب لنا روكونيتيف ولا تجيب لنا جوجمون. ولكن بهذه الطريقة بحول الله سنتفادى هذه الطريقة لنصل إلى نتيجة تكون بحول الله إيجابية. احنا رايحين نجتهدوا بكل ما استطعنا، ولا حبذا يعني لازم تجيب دليل بلي راك بحثت بفرنسا وتجيب دليل بلي بحثت في الجزائر، لأن هذه الثغرة كي نستعملوها راح نتقدموا إلى سلطات رسمية، وهي عبارة عن محكمة فرنسية رسمية نطالبوا بالاعتراف بهذه القضية. ما غنيش راح نقول لكم واش بالتحديد، وهو راح يوجهنا يقول لك روحوا ديروا بحث. ماهوش راح يحكم وماهوش راح يأسس لك قضية إلا إذا كان جبت أدلة بأنك لم تجد مرسوم أو حكم سواء في الجزائر أو فرنسا. دونك حنا كي نروحوا لعنده يقول لك روح دير روح دير حوس على دوكري ولا جوجمون. انت كي تقولوا بلي نو اون في دي ريشيرش اون با تروفي لو جوجمون، اون با جوجمون en Algérie, on n'a pas trouvé le décret في فرنسا، donc ça nous donne le droit d'accès à utiliser notre solution. ولذلك باه يأسس لك ملف لازم يعني لازم تجيب دليل باللي ما لقيتش في فرنسا. دونك بالنسبه اللي داروا عندي انا اعطيت لكم التقرير هذاك دليل، لان المؤسسه تاعي مؤسسه رسميه وتقدروا تستعملوا التقرير كدليل اساسي للحصول على الجنسيه الفرنسيه. اما في الجزائر لازم عليكم تجيبوا شهاده تبليغ يبلغك عن طريق القاضي ولا يبلغك القضاء ولا مصالح الارشيف برساله رسميه تثبت انهم قاموا ببحث ولم يتوصلوا الى نتيجه ايجابيه. ولذلك بالنسبه للمهتمين ويحبوا يحاولوا، باسكو اذا كان ما عندكش الدوكري، ما عندكش جوجمون، ما عندكش لا روكونيتيف، ماكش راح تحصل على الجنسيه. لذلك اذا كان حبيت تحاول ولا ربما ربي سبحانه يفتح عليك الابواب، تقدر تتواصل
مع مكتب الاستاذ سباطن ولا مكتب الاستاذ عبد الحميد، هو يوضح لك هذه الثغره بالتحديد ويفهم لك فهم جيد. واذا كان راك مقتنع حبيت تحاول اتكل على ربي، وحنا نديروا اللي علينا والباقي على ربي سبحانه. ولكن هذه النقطه اعلنت عليها منذ شهر او شهرين، وكنا ننتظر بعض اللمسات باه نتاكدوا اذا كانت يعني تكون في اطار ايجابي اكثر ما هو سلبي. واكتشفنا مؤخرا بعد ما قمنا بعده محاولات في عده ملفات، اكتشفنا بلي كاين نتائج ايجابيه واكتشفنا اسباب النتائج السلبيه، ولكن تبقى النتيجه ليست مضمونه 100%، وانما احتمال ما بين 20 حتى 50% بالاكثريه، وفي بعض الاحيان نوصلوا الى نتائج ايضا ايجابيه. دونك سي افو دو ديسيدي بعد ما يفهموا لكم الاساتذه اللي راهم يخدموا معايا الطريقه ويفهموا لكم المعلومات حول هذه القضيه. اذا كنت مقتنع وتريد المحاوله جيب ملف لا اشكال في ذلك. بالنسبه اللي داروا دي ريشيرش عند مكاتب غير المكتب تاعي سواء بفرنسا بالجزائر وحب يحاول مع هذه الثغره لا اشكال في ذلك، ولكن جبنا ادله انك بحثت في فرنسا ما لقيتش، وتجيب ادله بلي بحثت في الجزائر وما لقيتش، وتقدر تتعامل معنا مباشره بمكتب هنا بمكتب باريس عبر الفايبر او عبر الواتساب، وتتواصل بالمكتب ونتواصلوا معاك ونوضحوا لك. وحبيت تروح عند الاستاذ عبد الحميد روح ديبوزي الدوسي لا اشكال، حبيت تروح عند الاستاذ سباطن لا اشكال في ذلك، حبيت ترسل لنا ملف عبر البريد ولا عبر اونلاين، يعني انا راني نتعامل مع الناس اونلاين، تقدر تبعث لي ملف ونقوموا بالواجب والباقي على ربي سبحانه. نقول لكم خوتي اللي مهتم ولا حب يظهروا كلش بالمكتوب على كل حال، ما عليه الا التواصل معنا على الارقام الموضوعه اسفل هذا الفيديو. نقول لكم خوتي تحيه طيبه والى لقاء قادم ان شاء الله.